السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم عندي واحد الخديمه ديال الطبله فيها دجاج محمر شويه. عندنا هنا التوابل ناقصين هنايا، ماشي بحال الداخل كتكون الحموضه وكنور الملحه. عندنا هنايا جوج حامضات وجوج كركوبات الثومه مطحونين. عندنا زعفران شعره، عندنا الابزار، عندنا سكينجبير، عندنا الخرقوم عود وملون، عندنا القزبر يابس، عندنا بسيبيسه وقعقله، عندنا الهريسه، عندنا القزبر مع المعدنوس محسوكين. غادي ندوزو ان شاء الله للتشرميله. الثومه مطحونه مع الحامض. هنا ما كنستعملش الحامض بزاف لانه الناس ما كيبغوش الحموضه وما كيبغوش المرقه فيها الملح شويه زايد، لانهم ما عندهمش مع الملح، لانه الخدمه كتبقى اذواق وعلى حساب الرغبه ديال الناس اللي بغاو. هنا عندي الهريسه من بعد ما صفيتها وحيدت اللب ديالها. غادي ندوز للعطريه. هنا عندي 3 المعالق سكينجبير، وعندي هنايا ما كاملش نص معلقه د البزار. عندي الخرقوم عود وملون، خرقوم عود معلقه. الزعفران الحار ما كنديرو حتى من بعد حتى كيبدا يتشحر لي الدجاج. عندي هنايا القزبر يابس. غندير شوي من بسيبيسه مع قعقله للذوق واللون في نفس الوقت. هنايا غادي نلوح القزبر مع المعدنوس كيف كتشوفوا، وغادي نحاول ندهن بهم الدجاج من الداخل ومن برا مزيان باش يتشرب لي دوك التوابل، لانه السير دوموند ما جاتني حتى الربعة د العشيه، والناس غادي يجيو يديوها مع العشرة. عندهم جليسه في البحر دايرين طبله. الدجاج عندي ما ناشفش، ولكن كتبقى خدمتي هذه خصني نساير الوقت. الدجاج تدخلو التشرميله مزيان، كندهنوه من جهه الفخاد الكاشوش، نحاولوا نثقبوا الصدير ديالو ونديرو فيه العطريه باش ما يجيناش باسل. كنمشيو على نفس الطريقه للدجاج. الصدر ضروري تتقب باش كياخد من التشرميله وكياخد المذاق ديال الحامض والثومه ونكهات ديال التوابل. انا هنايا كيف ما قلت لكم عندي تبصيل فيه 4 دجاجات. عندي الروز بسمتي صفا، غادي نعصر له البرقوق والمشماش وداكشي من بعد غادي تشوفوه. المهم عندي طبله كامله بتيسيرها بسفتها بكلشي لها. غادي نحاول ان شاء الله من هنا لقدام نبقى ندير لكم الوصفات اللي كنقدموا هنا عندنا في المناسبات في الاقاليم الجنوبيه بالنسبه لمدينه الداخله. نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم وتستافدوا مني، وحتى انا نستافد منكم بتعليقاتكم وبملاحظاتكم. من بعد ما كنشطملو الدجاج بهذه الطريقه هذه كامل، انا ما كنديرش الزيت مع الدجاج في الاول، كنخوي عليه غير الماء، كنخليه يطيب حتى يقرب ينضج الدجاج، عاد كنلوح الزيت ديالي. صافي دابا
نجيو الرجيلات نجمعوهم باش ندوزو نحطوه فوق العافية. وعندي 3 كيلو د البصلة ندوزها في مولينيكس نطحنها، هي اللي غنصوب بها لاصوص الدجاج. ايوا ونشوفو من بعد من ينضج لاصوص. هادي الدغميره، طحنت 3 كيلو د البصله درتهم ودابا راه كتعسل، وملي تنضج غنوريها لكم ان شاء الله. هذا الدجاج ديالي من بعد ما وجد غادي يدخل الفران ان شاء الله باذن الله تعالى، وملي يخرج نوريه لكم. هذه الدغميره شفتوها، هي ومزال ملي غتبغي تصوبها تطيح مزيان ان شاء الله. هذا الدجاج حطيناه بهذه الطريقه البسيطه لانه تابعه الطريق وغادي يخرج المشروع للبحر، لانه غادي يدار له السلوفان باقي. وهذا الشوا الطريقه ديالنا ديال الجنوب، الروز بسمتي، البرقوق معسل، مشماش، مازال غنحضروا معكم ان شاء الله. الكبده مشويه بالطريقه الطبيعيه. هنا عندنا الديسير بالطريقه البسيطه ومعاه فلون مرافق تحليه. وهذا الشيء اللي حضرت اليوم، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم ونكون عند الحسن الظن ديالكم، ونتمنى تدعموني باشتراك وباللايك ونكون عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله. شكرا.